اذا كنتم من عشاق الباستا هاد الوصفة راهي ليكم، معمره بالبنه وخاصة معجنات غاريدو. انا اخترت les fusilli ذات النوعية الجيدة اللي تلقاوها ديما عند غاريدو. في ماء مغلي حطيت un cube de bouillon وغليتهم 6 دقائق. في مقلة حطيت شوية زبدة وقليت بصله مقطعه مع سناتهم، غير بدا يدبل البصل زدت عليهم les champignons غسلتهم وقطعتهم، شوية ملح وفلفل كحل. بعد ما تقلاو مليح حطيت مغرفه كبيرة تاع la farine، مرقت بالماء تاع mes pâtes، البنه كامل راهي لتما. زدت كاس تاع la crème liquide légère وخليتهم يبقبقوا شوية. كي شفت ma sauce تقالت رحت حطيتها كامل فوق mes pâtes باش يشربوا من البنه هذيك. حبيتكم تشموا الريحة اللي راني نشمها انا. ما بقى لي هنا غير نحط عليها شوية تاع المعدنوس ونزيد عليها les herbes de Provence اللي راح يمد لهم ذوق هايل، وما ننساش الموتزاريلا. و mes pâtes crémeuses aux champignons وجدوا في ربع ساعة. رايحين تاكلوا ألذ باستا مع غاريدو. نقول لكم à d'autres recettes، سلام.